إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما آتيت وقنا ربنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. صل على النبي محمد وآله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال.
بسم الله اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم ليس كمثله شيء وهو السميع البصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم عليهم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين وارحمنا معهم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أرنا الأشياء كما هي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واحشرنا مع المتقين والأبرار اللهم ربنا ارزقنا كمال الحسنى وسعادة العقبى وخير الآخرة والأولى وثبتنا على الإيمان والتقوى اللهم إني أسألك صبرا جميلا وفرجا قريبا وأجرا عظيما وتوبة نصوحا وقلبا سليما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا صالحا وعلما نافعا ودعاء مستجابا وكسبا طيبا ونعيما مقيما وجنة نزرة وسرورا إلهي بحق الحسين وأخيه وجده وجدته وأبيه وأمه وبنيه ومواليه خلصنا من النار خلصنا من النار خلصنا من النار يا رب إلهي أعمالنا قليل وحاجاتنا كثير وأنت بنا عالم وبصير ربي إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين أن تقضي الحاجاتنا يا قاضي الحاجات يا كاشف المهمات يا رافع الدرجات يا دافع البليات يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب أن تقضي الحاجاتنا يا قاضي الحاجات يا كاشف المهمات يا رافع الدرجات يا دافع البليات يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب أن تقضي الحاجاتنا يا قاضي الحاجات يا كاشف المهمات
يا رافع الدرجات يا دافع البليات يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم عليهم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا